على المباشر مع البروفيسور مجيد بوتمور، عضو المنظمة الأوروبية للأبحاث النووية. بروفيسور مجيد، كنت تكلمني قبل الفاصل على العلاج السرطان بالفيزياء النووية في الجزائر. هل هذه التقنية سيتم إدخالها للجزائر؟ هل هناك مختصين مثلك يقدروا يجوا هنا باش يخدموا بها، أو لازم تكون هناك مركز خاص بهذا التقنية والدولة هي تدير هذا المركز؟ السؤال يعني سؤال سهل. خطير. يعني خطير ومهم، خاطر التقنية هذه فيه dans toutes les spécialités qui sont impliquées dans cette التقنية, il y a des spécialistes algériens très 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 pointus à l'échelle mondiale. Donc en commençant par même les mathématiques, l'informatique, la physique du rayonnement, la réalisation de la machine. Le plus simple en fait, c'est qu'on prend une machine déjà existante, qu'on l'importe ici, ونديروا بها de tous les domaines كما قلت déjà, tous les domaines de la recherche، نبداو tous les domaines de la recherche de la physique et on a au-delà de la thérapie. Mais on peut, c'est très faisable en Algérie et du coup, on n'a pas à refaire toute l'histoire. On prend le front de la recherche على القمة تاعو ونفونسيو للقدام. Mais c'est quelque chose qui est réalisable et faisable à très moyen terme. عامين نقدروا يكون عندنا centre هنا. Et ça peut se faire par l'État et ça peut se faire par un privé. Aujourd'hui, en Allemagne, les privés ils des centres directs. Ils ont vu que ça réussit, que ça marche bien. Et ils louent des faisceaux de rayonnement avec des particules protons, ions carbone, même des rayonnements synchrotrons pour les chercheurs. تجي واحد انت عندك industrie تحب دير comment stériliser des œufs rayonnement، يبيع لك les rayonnements. C'est un industriel. Autrement, يدير la thérapie هنا، يديروا à côté une clinique pour faire des thérapies. Donc c'est multi-usage, multidisciplinaire. إلا داتو الحكومة داتو، c'est des choses qu'on peut commencer à faire à titre expérimental. Mais je pense. تفضل. اسمح لي. تفضل كمل. قلت لك c'est حاجه يعني تقدرها في عامين. حاجه très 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 atteignable si quelqu'un décide de donner la responsabilité à des Algériens de le réaliser, donc des Algériens d'Algérie d'abord, bien sûr, en collaboration avec des Algériens et des non-Algériens qui sont à l'extérieur, de décider de finir et de faire un centre comme ceci. وكان يفتحوا لك المجال في الجزائر تجي ديرها؟ نجي نديرها، نجي نديرها ونجي تجي تخدم هنا. نجي نخدم هنا بالناس نتاع الجزائر، الجزائريين والناس نتاع العالم، ونديروا un échange coopératif avec des gens à l'extérieur pour faire avancer la chose en Algérie, bien sûr. عندنا كاين قضية في الجزائر مهمة، هي قضية تكلفة العلاج تاع السرطان، نعرفوها بلي غالية شوية بروفيسور. بهذه التقنية كم حوالي تكلف عملية نزع الورم من الرأس؟ في المانيا كم تكلف؟ في اليابان كم؟ وكان نديروها في الجزائر هل نفس السعر؟ في الجزائر كنت تجي غدوه عندي في المحاضره اللي نديرها راني نعطي le prix, c'est de l'ordre de 15 000 euros. العمليه. العمليه، mais الحاجه نظيفه، y a une qualité de soins, y a une qualité de vie. اللي يمرض ما يبقاش 10 سنين مريض، ما يبقاش 3 سنين مريض يتبع في la chimio، يبرا يولي الخدمه نتاعو، ما يبقاش في السبيطار وتشوف la clinique كي تدخل. C'est les traitements, des fois se fait en une minute et demie, la dose est délivrée ويجي يخرج. Donc c'est des choses qui sont des cas tellement désespérés et on leur donne tout un espoir. يروح قريب يموت ويخرج يبرا. Donc on ne peut pas faire de l'autre côté. يعني 15 000 اورو، 15,000 اورو العمليه. 15,000 اورو. في حدود هذه. في الحدود. الجزائري اللي يحب يروح يداوي في المانيا اليوم خصو 30,000 اورو. 30,000 اورو. طيب، في فرنسا ماهوش يخدموا بهذه التقنيه، لماذا؟ في فرنسا عندهم الثقل، عندهم une lenteur بالتفاهم بين الاطباء والفيزيائيين. يقول كي تجي تقنيه جديده يلزم يكون يقبلوها les thérapeutes, les oncologues, il faut qu'ils acceptent ça pour la faire. Donc ils ont failli faire deux fois. انا كنت مدير البحث لاول مركز في فرنسا في ليون، فيسموه l'Étoile كيما ال village نتاعي، فيحبوا يديروها في ليون وبقات النقاش وبقات هذه وبقات politique. وفي هذاك الزمان دار دوست بلازي عنده politique، يحب يديرها في تولوز، parce que شي chimie في تولوز، حب يدير centre تما، وبعد طار ال centre هذاك ما داروش وخرج في الالمان، خرج في ايطاليا. فرنسا مازال عندهم. مازالوا متصارعين مش مازال متصارعين ومازال ما voilà. طيب، نتكلموا على الطاقه النوويه، الطاقه النوويه اليوم بروفيسور في العالم يتحكموا فيها دول عظمى. يستعملوها في السلاح النووي، وكاين دول أخرى تستعملها في الطاقة السلمية لتوليد الكهرباء ولأمور كثيرة جدا. احنا في الجزائر ما زلنا في هذا المجال ربما متخلفين شوية. الإمارات في 2017 25% من الكهرباء راح تولد بالطاقة النووية. احنا الآن ما زلنا نعتمد في توليد الكهرباء على الوسائل التقليدية اللي هي الغاز. ولماذا ما قدرناش نطوروا هذه الطاقة السلمية؟ عندنا علماء، أنت راك واحد منهم. المراكز النووية كيف تكون؟ هل هذا الأمر متعلق بالدول الكبيرة ما تخليكش تخدم؟ هل متعلق باللي أنت ما عندكش الوسائل؟ وراه المشكل. في الجزائر عندنا وسائل، نديروا محركات des réacteurs nucléaires pour produire de l'énergie nucléaire، sachant que فيه مشكل واحد. Il y a deux problèmes. انا نهضر بنيتي كيف كي نسمع هكذا، voilà. Il y a deux problèmes majeurs. Dans un pays où, في الجزائر، dans un grand pays comme l'Algérie, où les choses sont quand même instables. Donc, faire un centre instable, même dans la décision, on ne peut pas prendre une décision. قلت كاين تحرك كرسي لهيه، بالك الكرسي تلاقيه محرك لهيه، tu sais même pas pourquoi، ما على بالش كاع علاش. Donc faire un centre nucléaire, c'est vrai que اليوم il y a des gens comme moi qui te disent que l'énergie nucléaire est propre. علاش ما نديروش l'énergie nucléaire؟ علاش نحرقوا؟ Déjà ينقص السرطان الا ما نحرقوش ديازل، ما نحرقوش هذيك وما نحفروش الارض تاعنا. Il est propre, mais la propreté de l'énergie nucléaire se paye par une discipline stricte. C'est dans l'organisation, la sécurité, la surveillance, etc. علاش تشيرنوبيل طرطقت؟ الرواسة كيما حنا في هذاك الزمان. ايه، شرب الفودكا، راه يخدم ال réacteur، يشوف يقول لك بالك هكذا، دير هكذا، يديروا ب la graphie شو هنا. كون تجي هنا الجزائر نوليو في نفس اللي يشوفونا كيفاش نخدموا الاشياء هنا في بلادنا، اللي يشوفونا من الخارج يقول لك ما عندناش ثقه فيكم. كل واحد براسو يا صاحبي، كل واحد القهوه تاعو. هنا في الجزائر يقول كيما بيناتكم ما تفهموش كيفاش نعطيك هذا تدير به حاجه نظيفه. On n'a pas l'organisation. Voilà. Il n'y a aucun centre en Algérie qui fonctionne. تروح سبيطر تلاقي سبيطر تلاقيه نظيف جديد، كي يجي الوزير يزورو جديد نيكال، يروح الوزير تلاقي الدبان، تلاقي الناس. انا شفت فيسبوك حوايج يصيروا، تروح l'hôpital جديد اليوم، تروح المايو ولا تروح تخلع tiers-monde، ما عندهمش الكارثه كيما هذيك. إيه، كيفاش دير centre nucléaire عندنا؟ تجيب عالم يدير لك centre nucléaire، عندنا دراهم، عندنا كلش، يمشي 3 ايام، يمشي 3 سنين، يمشي 4 سنين، يولي تشيرنوبيل كبيره علينا وعليهم. Donc هذه الثقه تاع l'organisation، والثقه الثانيه ما راناش ما عندنا الفخاره تاع الجزائر هذه جبناها كي خرجنا فرنسا، متنا عليها ومازال نعيشوا بهذاك l'acquis، ما درنا به والو. زعما ولينا شجعان، صح رانا شجعان، خرجنا فرنسا. الرجله الزايده. الرجله زايده، مات مليون ونص. ما يلزم، il faut، c'est un capital، il faut نخدموا به، ما نعيشوش به. حنا مات مليون ونص باش كاع تعيش به. انا نعرف des anciens مجاهدين زادوا عام 54، هذا زايد بال mitraillette ولا واش؟ خلاص هذوك ماتوا الله يرحمهم، نستعرفوا بهم، نستعرفوا. لازم نديروا الثوره تاعنا اليوم، نديروا نمشيو لقدام، ما نعيشوش على les acquis. خلاص هذاك شيء ايه. يعني مازلنا حاكمين في التاريخ وحنا ومازال بالك يتسمى كي يشوفونا من الخارج يقولوا هادو مازال عندهم الرجل هذيك تاع الكذب، يديروا هذه، تقول يديروا لك النووي نظيف، يديروا لنا بومبا، وحنا عاد بالرجله تاعنا بالشمه والقوه دير بومبا نطرطقوها عليها. ما عندناش. ماناش منظمين. ومازال ما باينينش على الجناس. عندنا on a la fierté، on a tout، on a notre algérianité، on a tout، كيما وقت بومدين. بصح يلزم نوليو ناس، يلزم نوليو التواضع، نرجعو كيما الناس نتاع la planète هادي، نتفاهموا ونظفوا الدنيا، نظفوا كل شيء. طيب. انا يقولوا لك، اسمح لي نزيد الكلمه، انا نديرها هنا في Alger، نروح المكان اللي يرميو فيه الاوساخ par exemple، يرميو، تجي تلاقي mouchoir، تلاقي قرعه ما في الطريق هكذا. يجي طفل، يجي n'importe qui، يشرب قرعه ما تخلص، يشوف قرعه ما في الطريق يرميها. هذه la politique du fumier général de mentalité عندنا هذه. لو كان ندير حاجه صغيره نديرها قدامك، تجي عندكم la caméra cachée تاع النهار، تجي نروح لواحد نوسخوه، نروح المكان هنا place publique نوسخوها، نجي حتى يجيو الناس هكذا، يجيو 3 4 5 personnes، نروح زعما انا ندير نظف، نحي، نقول هيا نجيب عقارها نديرها في sac poubelle، ندير عليك خطر كي تحب ناكلوا مكلي في القبايل ولا وين تحب. الناس اللي يشوفوا فيه يديروا كيما يوليو ينظفوا. هاو الجزائريين ولاو تنظفوا avec un simple geste، واحد يعمر قرعه يولي يمد l'exemple، واحد يمد l'exemple. ما عندناش l'exemple في الجزائر. عندنا l'exemple تاع الخسارة كاع، النيف والخساره، هذه يلزمنا نبدلوا فيها. نبدلوا العقليه. نبدلوا العقليه، بالعقليه، بالعقليه، نبدلوا العقلية هذه. بروفيسور، سؤال اخير نختم هذا النقاش او قبل الاخير، عندك علاقة بالطلبه في الجزائر وتساعدهم كثير في البحوث والدراسات تاعهم. كثير، هذه كلمة كبيره، نساعدهم شويه. راح تفكروا في اتفاقيات بين جامعات جزائرية وجامعات في الخارج؟ صح، oui، عندنا اتفاقيات بين، ماشي بين جامعات الله غالب، بين الناس. عندي اتفاقيات بين كما في جامعة تيزي وزو، عندي واحد doctorant راه ثلاثة جامعات، شيكوتومي، تيزي وزو و l'école polytechnique universitaire نتاع Savoie Mont Blanc، ويجي عندنا يدير protocole expérimental نتاعو، يدير كلش. عندي on fait des échanges mais de personne à personne، c'est comme ça que ça doit se faire en fait، de personne à personne، mais il y a des échanges aussi qui se font d'université à université. اليوم هضر لي واحد صاحبي، c'est un grand physicien اسمه باتريك اورانش، راه في جيجل، راه يقري في جيجل. Il est à Jijel، il a fait un développement lui parce qu'il est intéressé، il a de l'ancienne famille من ناحية سطيف. الحمد لله كاين تبادل، كاين كلش. عيطوا لك في الجزائر الجهات الرسميه، مثلا في برنامج مكافحة السرطان تاع رئيس الجمهوريه، كلموك؟ يعني بروفيسور زيتوني يتكلم معك في الموضوع؟ C'était un hasard heureux، كان هذا un hasard heureux. جيت، كان واحد من village تاعي ثاني، بروفيسور في الفيزياء ثاني، راه يخدم هنا في l'USTHB، اسمه ناصر، قال لي ما جيت تجي l'USTHB، نعرف la doyenne ودير لنا séminaire. وجيت دير ال séminaire هذاك الوقت، جيت قال لي دير séminaire، تعرف انت كاش ما تبدلوا des sujets de recherche وهكذا. Et ce jour-là، comme par hasard، عرضوا البروفيسور زيتوني وتلاقيت معاه. كي درت ال séminaire تاعي تلاقيت معاه، ولينا هضرنا ولا تبدلنا، on s'est échangé des mails، on s'est échangé sur le jour même. Donc il m'a même, sur le plan anti-cancer algérien, il a même consacré quelques chapitres en parlant de moi pour dire qu'il y a des possibilités, il y a des Algériens qui sont à l'étranger, qui sont capables de faire des choses dans ce domaine. إن شاء الله. في سؤال أخير، في مقابلة صحفية درتها لما جيت الجزائر المرة اللي فاتت ودرت هذاك ال séminaire في بومرداس. بومرداس. سألك صحفي على جائزة نوبل، وانت كانوا رشحوك العام 2016 للجائزة، لكن ما كتبش ربي باش تديها. قلت لهم انا ان شاء الله راني وراها حتى نجيبها، ان شاء الله نجيبها. لو كان نديروا رواحنا هنا في البلاد، كيفاش نديروا les sciences expérimentales، كيما قلت لك، يكون عندك البازمان تاعك، السر نتاعك تخبيه وتجوز به. C'est pas un Algérien، c'est pas deux Algériens، il y a beaucoup d'Algériens qui vont faire des idées tellement innovantes، راهم tellement assoiffés d'avancer. Il y a des gens تلاقيه ما دخلش même pas الجامعه، يقول لك عندي des idées. البارح لقيت واحد ما دخلش الجامعه، il invente des jeux pour enfants، لاقى دروك industriel جزائري باش يصنع هذوك الالعاب للاطفال، العاب ذكية يديروا فيها les tables de multiplication. هذا مسكين ما جاش même pas ال bac، راح يخدم باش يعاون العائلة تاعو. لقيتو en personne تما في alors prix Nobel هذه شيء بسيط جدا. كي تشوف le potentiel تاع les jeunes algériens، ماشي غير انا je me donne une raison de dire نبحث، ندير كل شيء، je fais de la recherche، طحت فيها نبقى فيها حتى نموت. Bien sûr عندي l'espoir très vif باش نجيب un prix Nobel en Algérie. كون نجيب un prix Nobel physique، je vais peut-être changer de domaine pour avoir un prix Nobel de chimie à côté pour connecter des choses. يقولوا مازال ماتش عنده لي بروفيسور، يقولوا بلي الباحثين ما يرقدوش بزاف ويسهروا ويخدموا في الليل و صديع الراس، عندهم صديع الراس، normal. كان الباحثين اللي كيما انت، شحال par exemple تخدم مثلا، شحال تخدم ساعة في النهار في البحث في المخبر؟ كان انا ولادي في l'Europe، كان وليدي الكبير جاء عندنا الضياف في الدار، قال لهم عندكم زهر، بابا غير يخدم mi-temps درك، يخدم من 8 نتاع الصباح حتى 8 نتاع الليل. هذه mi-temps، هما على بالهم mi-temps تخدم يوم وتريح يوم الاخر. هو قال لهم بابا يخدم mi-temps من 8 تاع الصباح حتى 8 تاع الليل. Autrement عندنا في السيرن، في centre européen، quand on fait des shifts، كي نخدموا c'est H24، c'est des 3-8، de 7h à 15h، de 15h à 23h، de 23h à 7h. كي تكون انت responsable de projet de recherche، عندك des doctorants، يتسمى تدور toujours تما لهيه. الا ما عندكش les idées، تعس هذا تعس هذا، تروح تشري لهم les croissants ولا القهوة ولا الماء باش يبقاو تما باش حفظهم. كاين جو مليح، جو للبحث مليح. Voilà. كلمة أخيرة، واش حاب تقول لنا بروفيسور؟ أنت اليوم جيتنا النهار، تفضل للشباب الجزائري، للباحثين اللي راهم يشوفوا فيك. انا نقول لكم déjà شكرا، جيت هنا قبايلي، ما la chaîne anti-kabyle مازال ما قتلتونيش. احنا ماناش القبائل. غير هذا ربما كلام يقال هكذا فقط. غير la blague، غير باش نسرح، باش نسقر، غير نسرح. إيه. واش نحب نقول هذه، نقولها les jeunes تاعنا، الشباب الجزائريين، الشابات والشباب، les jeunes filles، les jeunes garçons algériens. Il ne faut pas attendre des miracles du gouvernement, ni du ciel, ni de qui que ce soit. Ils ont un potentiel inestimable. Ils peuvent tout faire d'eux-mêmes. Il ne faut pas dire نستنى يديروا لي هذه، خاطر on a un problème culturel de phrase، يقول لك ما داروناش. شكون يدير لك؟ دير وحدك، دير لهم انت. Tout le monde a des idées, tout le monde a كذا. Il faut qu'ils se bougent, il faut qu'ils croient en eux-mêmes. Il ne faut pas croire تجي هكذا، يجيك الكنز من السماء، ما يطيحش. Déjà الماء ما طاحش. Alors je suis sûr، انا دورت شويه في الجزائر، عرفت الجزائر، les jeunes Algériens في الجزائر، les jeunes Algériens في des villages aussi isolés que le mien وفي برا، ils ont un potentiel inestimable, énorme. كون نجي نخير انا pour prendre un étudiant، يجي des étudiants هكذا، parmi tous les étudiants de la planète, je prends un Algérien. C'est pas parce que je suis un Algérien, je prends un Algérien باللي je suis sûr باللي هو يبغي يدير هذيك الحاجه. هذه لازم، il faut، ماشي، j'ai quelque chose à dire aux Algériens، يلزم يكون عندكم الثقه في نفوسكم، والبلاد هذه بلادكم، ماشي بلاد تاع، هذه بلادكم، بقاو فيها ولا خرجوا باش تخدموا ليها، خرجوا ورجعوا باش تخدموا ليها. هذه بلادكم، هذه بلادنا، نخدموا عليها. ان شاء الله. ايوا ما تكلوش على الاخرين. يعطيك الصحه بروفيسور مجيد بوتمور، عضو المنظمه الاوروبيه للابحاث النوويه، على حضورك معنا. نشكرك، ربي يوفقك ان شاء الله، وان شاء الله مش الزياره الاخيره، ان شاء الله ديما كي تجي الجزائر تزورنا هنايا، حتى مش في البلاطو نتلاقاو ان شاء الله. بالهنا. وحصص ونديروا كل حاجات مع بعض ان شاء الله. شكرا لك.